إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. سورة يوسف. المحترم رئيس الحفلة وضيوف المكرمات وأساتذتنا الأعزة والأخوات المكرمات، أرحبكم ترحيبا حارا وأهنئكم تهنئة مباركة في هذه الحفلة السنوية. يا أيها المستمعون الكرام، أريد أن ألقي أمامكم خطبة عزيزة حول الموضوع أهمية اللغة العربية. إننا لنعلم أن الله سبحانه وتعالى القرآن الكريم في بلدة عربية على محمد صلى الله عليه وسلم الذين لغته كانت عربي، ولسان أهل الجنة أيضا عربي، وإن المصادر الإسلامية كلها مكتوبة بالعرب. وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. فقال الشافعي رحمه الله: ما جهل الناس وما اختلف إلا لتركهم لسان العرب. فقال جلال الدين السيوطي رحمه الله: أشار السلف إلى أن سبب الابتداء جهل باللسان العرب. وقال ابن تيمية رحمه الله: وإن اللغة العربية ومن الدين ومعرفتها فرض واجب. فنحن نفهم من هذه النصوص أن اللغة العربية هي واجبة أن نسعى ونجتهد لتعلمها وتعليمها لأبنائنا وبناتنا لفهم الإسلام فهما صحيحا وتحقيق المقاصد. أيها الحاضرون الكرام، وإن اللغة العربية أن ليست دينية فقط، بل هي أصبحت اقتصادية وسياسية ودبلوماسية وعسكرية، وقد احتلت مكانة راقية من بين رسمية الأمم المتحدة. أيها الحضور الكرام، إننا نحتاج إلى تعلم العربية الدعوة الإسلامية وأرجاء المعمورة، وبخاصة البلدان العربية والإسلامية. فيجب علينا أيها الأخوات في الله وإن نهتم اللغة العربية ونتعلمها بكل سرور ورغبات. فلا أطيل كلامي عليكم ورعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.